السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ صحة لاباس؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال وفي صحة جيدة. وبالمناسبة كنوجه التحية كل اللي كيتفرج فيا، يعني بالجدات الامهات بالبنات الصغار، المهم كاع كاع الاخوان والاخوات اللي كيتفرجوا في القناة ديالي. مرحبا اللي انضموا للقناة ديالي، مرحبا. انا كنوجه يعني مثلا الهضره للبنات لان حنايا اللي كندخلوا بزاف للكوزينه. اما سينو يعني مرحبا بكاع اللي كيتفرج فيا، وشكرا جزيلا الثقه ديالكم فيا. وكتقبلوا على داك يعني الشهيوات اللي كنديرهم انا في الدار ديالي وكنشاركهم معكم، ماشي سبيسيال كنديرهم مثلا اليوتيوب. اليوم اليوم غندير مسيمنات بالدقيق الكامل. يعني اللي ما كيبغيش ياكل، يعني اللي عنده السكر واللي ما كيقدرش على الفرص، غندير شي مسيمنات البنات تيجيو واعرين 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 هاد المسيمنات، وفي نفس الوقت ما فيهمش يعني ما فيهمش ليدان بزاف وداك الشيء. غندير لهم الدقيق الكامل. عندي هنايا الزلافه، يعني بالطحين بالنخاله ديالو مطحونين مزيان. بيان سور دائما الطحين ديالنا خصو يتغربل. نغربلو هاد الزلافه ونزيدو زلافه اخرى. ها نتوما البنات، نغربل هاد الزلافه ونولي معاكم. ومن بعد ما غربلنا الطحين ديالنا، غنزيدو واحد الزلافه مع عمراش ديال السميده ولا الفورص، نتوما اللي بغيتو، يعني داكشي اللي بغيتو، يعني تخلطوا مع داك الدقيق الكامل باش يسهل علينا نتقراص. ما غندير والو، غندير البنات، غندير الزويته البلديه، وخلاص الملحه كل واحد والذوق ديالو. كاينين اللي ما كياكلوش الملحه، يعني ما كياكلوش الملحه بزاف، تقدروا ديروا مسوس. وندير البنات طريقه ديال الخميره، غير شويه البنات اللي نهز هكا ما خصناش، ما عندناش الغرض يخمروا، طريقه. عندي هنايا خلاص الماء يكون ما يكونش بارد، يكون دافي شويه. الا كان الصهد بارد نمشي هكا البنات نعجن ونولي معاكم. هانتوما البنات العجينه ديالنا خصها تكون رخوه البنات. دابا نخليو العجينه ديالنا شويه ترتاح ونوليو عاوتاني نخدموها شويه. مي ماشي بحال المسمن، خصها تكون يعني شاده راسها، تكون رخوه، لان كتجي عليه بحال الخبز وهو مقرص هكا، مفروق بشويه ديال الزيت شويه ديال الزبده، ماشي بزاف. دابا نخليو العجينه ديالنا ترتاح ونعاودو عاوتاني نعجنوها باش ترطب لينا العجينه. دابا البنات هي العجينه ديالنا خليتها ارتاحت، درت ليها شويه هكا. ما كتحتاجش البنات العجين بزاف، ماشي تدير الفقاعات ولا شي حاجه، لان الدقيق يعني الكامل غير تكون رطبه، غير العجينه تكون رطبه. دابا نغطي ليها بالسلوفان نخليها ترتاح شويه. نفوت ان شاء الله ندير الكويرات باش تشوفوا المسيمنات ديالنا ولا الملويات. دابا البنات ملي خليت العجينه ديالي ارتاحت واحد ربع ساعه هكاك، ربع ساعه ما فاتتش البنات. دابا عندي هنايا زيت ديال زيت زيتون، ماشي يعني الزيت اللي كنشريو، ماشي البلديه اللي عندكم في الدار ديروها البنات، واخا زيت الروميه ديروها. دابا غنقرصوهم ان شاء الله. كيجيو هادو كبيبرين، الا بغيتي ديرهم يعني صغارين ديرهم صغارين. غنديرهم شويه كبيبرين هكا. هانتوما البنات ما نقول لكمش هاد المسمنات ولا الملويات البنات تيجيو خفاف، ما تيجيوش يعني شتو المسمن العادي بالفرص، غير تاكلي منه شويه يعني تيكون ثقيل على ليستوما. مي هادو تيجيو خفاف ما تشبعيش منهم. تبعوا الفيديو حتى الاخر البنات، لان المفاجاه هي فين غنطيبهم هاد المسمنات هادو. شوفوا معايا
فين غنطيبهم. انا غنساليهم وعاد غندير واحد العجينه غنعجن الخبز. يعني هذيك بلا ما نشاركو معاكم، راكم خلاص عارفين. غنعجن الخبز عادي هكا بالدقيق الكامل. وتبعوا معايا حتى النهايه البنات، وشكرا على الدعم ديالكم، وشكرا على لي كومونتير ديالكم، شكرا جزيلا. اخي يعني كتدعموني، يعني عاد بدينا في هذا المجال. نتوما كتعرفوا في داك الاول شويه كاين، ولكن الصراحه الكومونتيرات ديالكم تيشجعوا نستمر معكم ان شاء الله. هكا ملي ندير شي حويجات هكا في الدار ديالي نشاركهم معكم. دابا خواتاتي غنفوتوا نقرصوا المسيمنات ديالنا. عندي هنايا شويه ديال السميده، ما فيهاش الخميره البنات، ما فيهاش الخميره ديال الحلوه. عندي شويه ديال زيت الزيتون ولا اللي عندكم، وعندي شويه ديال الزبده البنات. اصلا هاد الطريقه ما خصهاش الزبده، ولكن انا كنزيد شويه الزبده كتعطيهم شويه ديال الليدان هكا، يعني مستحب. اللي ما بغاتش دير الزبده ما ديرش الزبده. بسم الله. شفتوا كي كيتمشاو دغيا البنات. يعني هاد الطحين ما شاء الله يعني كيجيو به مسمنات ولا ملويات ولا داكشي اللي بغيتو ديروه. المهم الطريقه، اما شنو غديروا كل وحده شفتوا واخا ما عجناهمش مزيان مي العجينه تبارك الله كيجيو خفاف، ما كيتقلوش هكا على المعده. صافي نديرو شويه ديال الزويته هكا وشويه ديال الزبده ماشي بزاف، وشويه ديال السميده. صافي ونلويوهم على شكل يعني مسمنات هكا. اصلا يعني الدقيق الكامل هو يعني تيشرب، ماشي بحال الفورس داك الزبده تتبقى شويه. انا متاكده البنات الا دقتوهم ما غتشبعوش منهم. وهادو البنات ما خصهمش يكونوا ملي تقرصوهم باش طيبوهم، ما خصهمش يجيو رقاق، لا بالعكس خصهم يجيو شادين راسهم هكا البنات. ونستفوا في الصينيه نكملوا المسمنات ديالنا ونوليو معكم. ها انتما البنات المفاجاه، كي جاتكم هاد المفاجاه؟ مسمنات في المقله البلديه ديال الطيب. ها انتما البنات ايوا شفتوا اختكم اميسه حتى فين وصلت. راه هذا في الاصل البنات هنايا يعني فرنسا هذا راه عندهم باربوكيو كيديروا. انا درت فيه وصيت على المقله ديال الطين جات لي من البلاد الله يجازيهم بخير. غندير فيها مسمنات اليوم، وغندير ان شاء الله خبز المقله نهار زوين. ايوا ها انتم البنات، نتمنى يعجبكم هذا الروتين البدوي في وسط فرنسا. شوفوا لي البنات هاد اللون، هاد التحميره، شوفوا ما شاء الله. انا غنقلبها. شوفوا البنات ما استاهلش البنات، ما استاهلش اللايك، ما استاهلش ابوني ما استاهلش تشجيع البنات. راني غير كندير الكوراج. اليوم الحمد لله خرج يعني الجو فيه السحابه، لو كانت خرجت الشميشه صراحه تحيه كبيره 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 للمراه القرويه
اللي دائما هكا حياتهم، ماشي غير مره مره يعني كيديروها غير بالعشق هكا. حياتهم كيجيبوها هكا، تيديروا الخبز بالعواد وتيعجنوا بيديهم، ما كاين لا روبو لا. والله العظيم الى المراه القرويه هي اللي خصها وسام صراحه، يعني عندها واحد الحياه شاقه ما صراحه، والله العظيم الى شابو. انتما البنات بعد ما درنا المسيمنات ديالنا، دابا درنا خبز المقله على العافيه. انتما شوفوا تبارك الله ما شاء الله. انتما البنات انا كنطرح الخبز ديالي. هانتوما خواتاتي، هانتوما البنات المسيمنات ديالنا، دقيق ديال النخاله كيف كيجيو تبارك الله. شوفوا البنات كيف كيجيو تبارك الله، شوفوا كيف كيجيو. واعرين ملي لقيت راسي سخنت المقله، درت الخبيزه ديال المقله على برا. نتمنى تعجبكم هذا الفيديو ديال اليوم. فوتناه في الجرده مع المسيمنات، خبيز ديال المقله على العواد. الى عجبكم البنات ما تنساونيش من لايك، ابوني وشي كومونتير، قولوا لي الاراء ديالكم كي جاكم هادشي. يعني مره البنات ماشي دايما انسان ملي كيتوحش داكشي ديال البلاد. السلام عليكم، خليت لكم الراحه البنات، فيديو جاي ان شاء الله.